إيلان روح هلا عم بيلعب مع الكتاكيت، كتير بيحبوه على فكرة. هو انت بتحسوا انه هذا، بس إيلان كتير حنون عليهم. طلعوا ما أحلام يا خلاصي أنا. ولي ولي طلع يا عمري. يلا هانت، موعده عند الدكتور قرب. يه يه ولي بدنا ناخده عند الدكتور نشوف ايش مشكلته. بس طبعا يعني انا مش مقررة اني اخليهم عندي، بس طبعا للسلامة. يا مامي يا مامي، cutie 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 cutie، ما احلاهم. اي والله انا حلوين بجننوا. شوفي هاي. تقعد عليها. شوف ما احلاهم يا لبي. هذا دلوعة، هاي دلوعة يا لبي، كلهم دلوعات. هذا دلوعة. هاي كتير دلوعة. هاي تماوي مليون مرة، اصلا لازم بحطها. انا وإيلان امبارح تخانقنا خناقة كتير كبيرة. شو بتحب تحكي عنها إيلان؟ ولا كيف بدهم يتعلموا الصغار اللي زي؟ It's a secret. ممنوع نحكيها. بس كيف الناس بدها تتعلم من اخطاء؟ بحكي اشياء مش حلوة. لا عادي انت لا حكيت لي مش حلو، صح؟ شو زي شو؟ شو انا ما بحبك، you're not doing anything to me. انت حكيت انا ما بحبك؟ ما سمعتها على فكرة. لانه انا كنت عم بعيط. طيب مو ايش ليش السبب؟ ما بعرف. لانه كان كتير تعبان امبارح وما كان بده ينام. يعني إيلان لما بيتعب كتير بفكر حاله هو نشيط وبصير بده يقعد كتير وقت، فما كان عارف ينام. والكل روحوا هناك ضلوا يجوا علي، فتخانقنا خناقة، ضلينا للساعة 1:30 عم نحاول ننام أنا وإيلان، صح؟ وبعدين بكرة أنا صحيت بدون انتي تعرفي. أنا صحيت. صحي بدري واجى لعندي صحاني على الأكاديمي تبعته. بس عن جد عن جد إيلان نحكي كلمة حق. ماما شوفي. إيلان كلمة حق، اللي عملته انت صح؟ وين الغلط بالموضوع؟ لأنه عيطت. لأنه خليتك تعصبي. ولأنه عصبتك كتير وما قدرتي تنامي وأنا ما قدرت أنام. شفت؟ يعني الاشي ال bad feelings بتعمل bad feelings لإلك و bad feelings لإلي. المهم انه الواحد يتعلم من الغلط، صح ولا لا؟ يعني اليوم اذا بدنا نيجي ننام حنسوي هاي الحركات اللي سويناها؟ حنسوي الحركات اللي سويتها امبارح؟ لا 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 لا. ما بس شوفي هاي. جننوا يا ناس، هارتي ولادك يجننوا يا مامي. هلا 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 وغلا، هلا وغلا، يا هلا وغلا. صاروا بدهم ترتيب وتنظيف. هيا يا ماما. بحبوا يروح على تختي. لما انا اسأل لي صوري، قال لي صوري إيلان، تعال نشوف شو بده. كبت شيء. كبتت شيء. ايش؟ تكت شيء انت حكيتي؟ هي شو الكلمة؟ تكبت. تكبت شيء. تكبت. تكبت. ما انت بتحكي تكبت، اسمها كتبت. حكيت هيك. كتبت. ايه؟ كتبت. حكيتها تكبت. كتبت. كتبت. انا كتبت. ايوه. okay شو كتب؟ طلعوا شوفوا شو كتب. ما شاء الله شو هالخط هاد، شو هالخط الحلو. I love my mom. الله. And I wish my mom have a Lamborghini and Oh my airplane. Airplane. عن جد؟ هين مكتوب هيك؟ Wow. لأنه ما بعرف هدول. Wow، طب ليه ما كتبت مثلا انه اتمنى امي تقوم بالسلامة، تيجي ال baby على خير، نعيش بسعادة؟ لأنه انا ما بعرف اكتبها. بنكتبها بالانجليزي. خلص هلا لازم اركز مع ايلان بالعربي. هلا بالمدرسة لازم نركز بالعربي. هلا المدرسة راح تبلش كمان 3 انو لا اسبوعين ونص. شو يعني؟ يعني 2 week، 2 and half week. Like that's هاد صار له ساعة عم بصف، على فكرة عم يحاول يصف هذا. اشوف هذا. يا ربي، صار له ساعة عم يحاول يوصل. Anyway. مش صار له. ها؟ هي بنت. بنت؟ صار لها ساعة عم بتحاول تصف. Anyway إيلان، so المدرسة قربت، بكرة بدنا نروح شو نعمل؟ نعمل مشتريات ال school. انا بختار مشتريات ال school. Back to school. انا حق Finally back to school. بكره؟ لا، بكره بدنا نروح نشتري القصص. حكيت لك بكره، بكره. ايش؟ بكره حنشتري. بكره نروح نشتري انا الأشياء. بختار ال glue، ال scissors. لا، ال scissor شو بدك فيه؟ لا لا، لما اذا بيحكوا لي نعمل activities. Okay. Kid scissors. اهم شيء ال activity. انت حتنجن وقلم. دراسة، انت حتنجن دراسة. وكمان ودفتر. دفتر للكتاب. صح، دفاتر. وعلى فكرة أنا عن جد ما بعرف بالضبط شو الأشياء اللي بيحتاجها الواحد للمدرسة. Glue. لازم أروح أكتبهم على ورقة، لأني أنا عم جهز، يا الله مخي، عم جهز مشتريات المدرسة، عم جهز شو اسمه، شنطة الولادة، عم جهز غرفة ال baby، عم جهز شغلة تانية على جنب، عم جهز ألف قصة وقصة، وكليتهم لازم أجمعهم كليتهم. اي اي اي، شوفي شو عملت، شوفي شو عملت. ماما، هذا الدفتر.